اليوم تفرض قوات النظام المجرم بإشراف روسي حصاراً جديداً على درعا مهد الثورة وعلى أحياء درعا البلد، حيث بدأت برفع السواتر الترابية على مداخل المدينة. وكانت قد قطعت الطرق منذ 24 من حزيران، وذلك انتقاماً من المدينة التي أطلقت الثورة السورية قبل 10 سنين، واستمرت شعلة الثورة فيها ملتهبة حتى اليوم، وقد أبدت حراكاً ثورياً كبيراً في رفض المهزلة الانتخابية الأخيرة. يطالب الروس والنظام المجرم شباب درعا بتسليم سلاحهم الخفيف في مخالفة لشروط الاتفاق الذي تم قبل 3 سنوات، وكان رد ثوار درعا الأرواح قبل السلاح، لأنهم خبروا وعرفوا غدر كل من روسيا والنظام ونكثهم الدائم للعهود. إن استمرار هذا الحصار الظالم يفاقم من سوء الوضع الإنساني في المدينة وفقدان المواد الأساسية غذاء ودواء لآلاف العائلات التي تعيش في درعا البلد. خطابنا اليوم بالدرجة الأولى للشعب السوري العظيم الذي بدأ ثورته من أجل فك الحصار عن درعا، وقد هتفت المدن والقرى السورية قبل 10 سنوات: يا درعا حنا معاك للموت. كل سوري حر اليوم مطالب بالعمل على نصرة درعا أينما كان وبكل الطرق، بدءا بالتظاهرات الشعبية في المناطق المحررة ومن الجاليات السورية حول العالم. نطالب المنظمات الدولية التحرك من أجل درعا وفك الحصار عنها، ونطالب المجتمع الدولي بالتحرك والعمل الجاد من أجل منع استفراد أنظمة إرهابية مثل نظام الأسد وبوتين وخامنئي بدرعا والشعب السوري، ونذكرهم أن من يريد أن يوقف هؤلاء المجرمين عن سفك دماء السوريين فإنه لا يتعلل بالفيتو. أهلنا السوريين، فلنبقى جميعا يدا واحدة متكاتفين في وجه النظام وحلفائه. درعا التي لم تتركنا يوما لن نتركها اليوم، وسنبقى مستمرين حتى النصر.